هاد الايامات ما كتقدرش تنعس مزيان، اولا النعاس ديالك مخربق، اولا كتحس براسك ماشي هو هذاك، عرف انه يكون احتمالية كبيرة انه يكون عندك نقص ديال المغنيسيوم. الزريعه ديال القرعه، حبوب الشيا، البنان، épinards ولا السبانخ يكونوا طايبين ولكن ما ناكلوش بزاف، اللوز حتى هو فيه المغنيسيوم. النقصان في التستوستيرون، الزنك عندك ناقص. الزنك غنلقاو فين؟ نلقاو في البحر ولا les huîtres، غنلقاو في البيض، غنلقاو في اللحوم، غنلقاو في الحمص، غنلقاو في المكسرات بحال الكاجو. ال moral ديالك اولا الكانه ديالك كتخربق لك في النهار، عرف انه ممكن يكون عندك نقص ديال الفيتامين B6. تاخذ لك بنانات، تاخذ لك pistache، تاخذ لك الدجاج، تاخذ لك بطاطا، بطاطا حلوه، هذه اغذيه مزيانه فيها la vitamine B6. الا حسيتي براسك الطاقة ديالك نازله وسط النهار، خصوصا عند النساء، فهناك احتمالية نقصان ديال la vitamine د. champignons frais، الحوت بحال ال saumon، ال maquereau، خصوصا الحوت الدهني جيد جدا وغني بالفيتامين د. والبيض، البيض من بين الاغذية هو اللي عامر ب la vitamine د والزوين بالنسبة للناس اللي عندهم تاع مجهود عضلي، كتحس ب les muscles ولا العضلات كيضروك، احتمالية ديال انه يكون عندك نقص كالسيوم. الحليب ومشتقاته، السردين، وزيد عليها الورقيات الخضراء حتى هي غنية بالكالسيوم. ما كاين الناس اللي عندهم l'anémie او فقر الدم ما خصهمش ياخذوا الكالسيوم مع الحديد. عندك ضبابية في الافكار، فكر في ال B12، في الاجبان، في الكبده. حمض دهني مهم وهاد الوقيته خصنا ناخذوه هو l'oméga 3، كاين في l'avocat. partager لي هاد المعلومة مع صحابك واكي عاون.